المشاهدون الأكارم، سعد الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. من الفضائية الإرثية نحييكم ونقدم لحضراتكم نشرة أخبار هذه الفترة، معكم فيها قاسم أحمد، ونستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. بأنشطة وطنية. بحث مكافحة الحوادث المرورية في عنسبة. تطور صحي في اندلال. بوتين يوقع قانونا بتعليق معاهدة القوى النووية المتوسطة المدى. 6 قتلى ونحو 200 جريح في إعصار في الصين. ومعطل سائح في ثوران بركان على جزيرة إيطاليا. أهلا بكم. قام الإرثيون المقيمون في مختلف دول المهجر بأنشطة وطنية، وقد عقدت تجمعات الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة وإدارة التنظيمات مؤتمرها الأول يوم 29 من يونيو الماضي في مدينة نانت. وقال سفيرة إريتريا في فرنسا السيدة هانا سبوان في المؤتمر الذي شارك فيه مسؤول الشؤون الشعبية والمجتمعية في سويسرا السيد سيدشي إدريس وتجمعات الجبهة الشعبية من مدن نانتي وإنجي ورين وميتنز وباريس أن المؤتمر الذي يعتبر الأول من نوعه هو نتاج جهود تقوية التنظيمات الوطنية في فرنسا، داعيا الإريتريين في فرنسا القيام بمؤتمرات منتظمة. وشهد المؤتمر محاضرات توجيهية وقدمت مسؤولة فرع الاتحاد الوطني للمرأة الإريترية السيدة يوردانوس تخل توضيحا حول أنشطة الاتحاد في كافة المدن. وفي جنوب السودان عقد السفير يوهانس ميكائيل سيمينار للإريتريين في مدينة واو حول مسيرة النضال للاستقلال والدفاع عن السيادة واتفاق السلام والصداقة الموقع بين إريتريا وإثيوبيا العام الماضي ورفع الحظر الجائر الذي كان مفروضا على إريتريا. وقال إن المرحلة المبشرة تتطلب العمل بتماسك وتنظيم قويين، وشرح أولويات برامج إعادة البناء العام 2019 وما بعده. وعقد القائم بأعمال السفارة الإريترية في الكويت السيد حمد يحيى حالي سيمينارا للإريتريين في الكويت عن الأوضاع الراهنة في البلاد، وأوضح تحقيق نتائج مرضية خلال سنوات الاستقلال 28 في المجالات كافة، وخاصة في مجالات التعليم والصحة والبنى التحتية وحفظ المياه والزراعة. وقال إن الشعب الإريتري تخطى جميع التحديات بصموده وبلغ مرحلة آمنة. من جهة أخرى عقد فرع الاتحاد الوطني للمرأة الإريترية في مدينة ملبورن الأسترالية مؤتمره في 30 من يونيو المنصرم. وأوضحت رئيسة الفرع السيدة فرويني جبر ميكائيل أن عضوات الفرع قدمنا مساهمات كبيرة لبرامج التصدي والتنمية الوطنية وإعالة أسر الشهداء وإقامة علاقات متينة في السنوات الأربع الماضية مع المكتب المركزي للاتحاد، وواصلنا تنسيق العمل مع التنظيمات الجماهيرية الأخرى. وانتخب الفرع هيئة إدارية جديدة ل3 سنوات قادمة، فيما قدمت شهادات تقدير للهيئة الإدارية المنتهية فترة عملها. من ناحية ثانية نظمت السفارة الإريترية في أبو ظبي بالإمارات العربية المتحدة معرضا للتراث وتنوع الشعب الإريتري بمناسبة يوم إفريقيا المنظم للمرة 56 بمشاركة أكثر من 30 دولة إفريقية، وحصل على إعجاب المشاهدين. بحثت شرطة المرور في إقليم عنسبة مع سائقي الحافلات في مدينة كرن سبل الحد من الحوادث المرورية التي تلحق أضرارا كبيرة بالأرواح والممتلكات. وأوضح قائد شرطة المرور في إقليم عنسبة الرائد ملائكة جبر مريم في الاجتماع الذي عقد في 2 من يوليو الجاري أن الحادث المروري قد يكون فجائيا ولا يمنح الفرصة، وعلى السائقين إدراك المسؤولية الكبيرة للحد من الحوادث الناتجة عن الإهمال. وقال إن من الأسباب الرئيسية للحوادث المرورية السرعة الفائقة وعدم المحافظة على تباعد المسافات وعدم دراسة أوضاع الطريق وضيق الطريق وعدم احترام شارات المرور، وكذلك عدم فحص السيارات والقيادة في حالة السكر والقيادة دون رخصة قيادة، موضحا فرض غرامة بحوالي 1,000,000 نقفة في الأشهر 6 الماضية على 4,218 سيارة و342 دراجة هوائية
إجرائية لمخالفة قوانين المرور. وأشار إلى وقوع 126 حادث مروري أسفر عن مصرع شخصين وإصابة 79 بجروح وتدمير ممتلكات بقيمة 2,600,000 نافة. من جانبه أوضح مسؤول النقل البري في إقليم عنسبة السيد تخلي هبت مكائل أن الجهود تبذل للحصول المواطن على الخدمات السريعة والآمنة، وتجري المباحثات مع الجهات المختصة لصيانة الطرق المسفللة والترابية. وذكر أن إقالة الركاب خارج محطة الحافلات والسفر تحت جنح الظلام دون تصريح من مسببات الحوادث المرورية، وتفرض الغرامات المالية وعقوبات تصل إلى انتزاع لوحة السيارة لتصحيح هذه المخالفات. وطالب الاجتماع بإجراء المتابعة والاهتمام بالمرايا المرورية المركبة في منطقة تنقل الحس لأنها تتعرض للكسر، وإزالة سريعة للصخور التي تهبط من الجبال إلى الطريق أثناء الأمطار. أوضح مسؤول عيادة إندلال بمديرية ناوفا انخفاض ظاهرة الأمراض والعادات الضارة لتنامي الوعي الصحي والاستفادة الجيدة من المؤسسات الصحية. وقال الممرض حامد صالح أن العيادة تقدم خدمات العلاج والتطعيم والتوعية الصحية، ولديها إشكالية نقص سيارات الإسعاف وغرف انتظار الحوامل والطاقة الشمسية. وأشار إلى انخفاض كبير لمرض الملاريا وخفض الأمراض التي تظهر باستمرار في الضاحية بفضل توفر الأدوية والأدوات الطبية اللازمة. وأفاد المواطنون أن الولادة في المنزل دون مساعدة الخبير أصبحت منبوذة، مشيدين بالخدمات المقدمة. قدم مكتب وزارة الصحة في إقليم جنوب البحر الأحمر المقاعد المتحركة للأطفال المعاقين ذهنيا وجسديا لمساعدتهم في الحركة. وأوضحت مسؤولة جمعية الإعاقة الذهنية في الإقليم السيدة تمسجان حيلم أن جهود الجمعية بالتعاون مع الشركاء مكنت من رفع الوعي المجتمعي، وهذا الدعم المقدم من وزارة الصحة سيلعب دورا في تطور المعاقين وتشجيع أولياء الأمور. وذكر أولياء أمور الأطفال بأنهم كانوا يتركون أبنائهم في المنازل لتدني الوعي، وقد بدأوا حاليا الاندماج في المجتمع والمشاركة في التعليم، شاكرين للدعم المقدم باستمرار. أعلن الاتحاد الوطني للشباب والطلبة فرع مديرية حقات في التقييم الذي أجراه في 28 من يونيو المنصرم الدور الجيد للشباب في تنفيذ برامج التنمية. وأوضح التقرير المقدم في الاجتماع تنفيذ معظم البرامج الموضوعة للشباب، مشيرا إلى الدور الكبير للإدارات ومكاتب الوزارات والشركاء الآخرين في إنجاح البرامج. وذكر بأن الأنشطة المنفذة شملت على غرس الشتول في المركز الترفيهي ومساعدة أسر الشهداء والمحتاجين وتوريث التجارب وتسيير الأعمال الفنية. وأشاد الاجتماع بمهام الشباب في النصف الأول للسنة، مناشدا بعمل قوي في التعليم والصحة. دشن في 30 من يونيو المنصرم مشروع مياه الشرب الصالحة للطلاب بتكلفة أكثر من 4 مليون نافة. ويضم مشروع المياه المنفذ بتعاون قسم المياه في الإقليم الجنوبي ومدرسة مندفر الثانوية خزان بسعة 225 برميل ونقاط توزيع. وقال مدير المدرسة الأستاذ نباي ولد ميكائيل إن المشروع يحل مشكلة مياه الشرب، مشيرا إلى وجود خطة لغرس 500 شتل هذا الخريف. ودعا مدير مديرية مندفر السيد هزقياس وهبة المدرسة وطلابها لإدارة واستخدام جيد لمشروع المياه. وتقدم مدرسة مندفر الثانوية التي بدأت الخدمة في العام الدراسي 1995 و 1996 تقدم الدراسة حاليا ل 2700 طالب وطالبة. مشاهدينا فاصل قصير من ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي، فتفضلوا بالبقاء معنا.
أهلا بكم والأنباء العالمية. وقع الرئيس الروسي فلاديمير بوتين قانونا بتعليق معاهدة القوى النووية المتوسطة المدى التي أبرمت في عام 1987، وذلك بحسب القانون الذي نشر على موقع إلكتروني حكومي رسمي. وجاء في المرسوم أن بوتين أمر بتعليق العمل بالمعاهدة إلى أن توقف واشنطن انتهاكها، وطلب من وزارة الخارجية إخطار أطراف المعاهدة بالخطوة الروسية. ومن المقرر أن تنسحب الولايات المتحدة من المعاهدة في 2 أغسطس، مبررة ذلك بتطوير روسيا صاروخا ينتهك الاتفاق. وقال الرئيس بوتين في 2 فبراير الماضي أن روسيا سترد على القرار الأمريكي حول الانسحاب من المعاهدة بشكل متوازن، معلنا أن روسيا ستضطر لتعليق مشاركتها فيها أيضا. وشدد بوتين على عدم رغبة روسيا في المشاركة في سباق التصلح، مضيفا أن كل الاقتراحات الروسية حول نزع السلاح لا تزال على طاولة المفاوضات. وأعلنت واشنطن في بداية العام الجاري عن انسحابها الأحادي الجانب من معاهدة الصواريخ هذه، متهمة روسيا بانتهاك بنود هذه الوثيقة، ورفضت موسكو كل هذه الاتهامات. أعلنت السلطات الصينية مقتل 6 أشخاص وجرح نحو 200 آخرين بعد مرور إعصار في مدينة كايوان الواقعة في شمال شرق البلاد. وقالت السلطات المدينة الواقعة في مقاطعة ليوانينغ إن رياحا بالغة القوة ضربت بعد ظهر الأربعاء كايوان، مقتلعة الأشجار وأعمدة الكهرباء، كما أدت إلى كسر زجاج نوافذ المباني وانهيار جدران. وأعلن مكتب السلامة العامة في المدينة أن أكثر من 190 شخصا جرحوا، نقل 43 منهم إلى مستشفيات للعلاج. هذا وفي الجارة اليابان، أمرت السلطات بإجلاء أكثر من 1,000,000 شخص على جزيرة كيوشو في أقصى جنوب البلاد، بالاحتماء في مراكز إجلاء ومناطق آمنة أخرى، إذ تنذر الأمطار الغزيرة بوقوع انهيارات أرضية على نطاق واسع. وقالت الهيئة إن السلطات أصدرت أوامر بإجلاء 1.2 مليون من سكان مقاطعتي كاجوشيا وميازكي على الطرف الجنوبي من جزيرة كيوشو، ونسح نحو 930 ألفا آخرين بالإجلاء. وأوضح رئيس الوزراء شينزو آبي أنه يتعين على السكان اتخاذ خطوات لحماية أرواحهم، بما في ذلك الإجلاء المبكر. وأمر الجيش بالاستعداد لعمليات الإنقاذ. تسببت ثورة بركان في جزيرة استرامبولي الإيطالية في مقتل شخص وإصابة آخرين، وقامت السلطات بإخلاء الجزيرة من السياح المذعورين بعد تصاعد الأدخنة من البركان. ويوجد في استرامبولي منازل لعدد من الأثرياء والمشاهير. وكشفت السلطات عن أن القتيل سائح أصابه حجر قذفه البركان. ونشرت البحرية الإيطالية سفنا بالقرب من الجزيرة تحسبا لعملية إخلاء، وتم بالفعل إخلاء 70 شخصا. ويكافح رجال الإطفاء للسيطرة على الحمم والنيران التي قذفها البركان على الجزيرة. وبركان جزيرة استرامبولي هو أحد أنشط البراكين على كوكب الأرض، وهو في حالة ثوران منتظمة منذ عام 1932. استخدمت رئيسة مجلس حي تشو أوما الواقع في تلال العاصمة البوليفية لاباز الألوان والرسم لجلب البهجة إلى السكان الذين يعيش معظمهم في حالة فقر وأمية. نوماسا غوتيريش شوك استلمت رئاسة مجلس الحي منذ 36 عاما، وأكدت أنها ازدهرت بعد توليها دور قيادي في مجتمعها لتتولى زمام إدارة مجلس الحي الذي تغلب عليه الأوساخ وألوان الأبنية غير المكتملة. واستخدمت المسؤولة منصبها لتأمين التمويل لمشروع تحسين الحي من خلال تلوين الجدران وسم الجداريات الجميلة متعددة الألوان، واستعانت بفنان محلي لإنشاء الجداريات التي تمثل ثقافة أيمارا الأصلية وكذلك عبارات تحفيزية.
مشاهدينا، بهذا نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية نشرتنا لهذه الفترة. شكرا لحسن الإسماع والمتابعة، إلى اللقاء.